حمدا لمن فقه عباده الدين، وسلاما على من هدى الخلق إلى التوحيد واليقين، وعلى آله وصحبه أجمعين. الدرس الخامس من مقدمة علم الفقه. درسنا اليوم يحتوي على أمرين: الأول تعريف الواضع، أي تعريف واضع الفقه، والثاني فضله. هنا أمور 10 كما ذكرناها في الدرس الأول، وقد ذكر الماتن 4 منها كما قال المحشي ابن عابدين رحمه الله تعالى في حاشيته، ثم ذكر الأمور 6 الباقية، ومن هذه الأمور الواضع. فواضع الفقه هو الإمام الأعظم أبو حنيفة النعمان بن ثابت رحمه الله رحمة واسعة، ونفعنا بعلومه كلها. فالإمام الأعظم رحمه الله أول من دون الفقه ورتبه أبوابا وكتبا على نحو ما عليه اليوم، ومن كان قبله كانوا يعتمدون على حفظهما وقد قيل هناك، نذكر لكم زراعة الفقه الحنفي، إذن النبذة من تاريخ الفقه الحنفي. الفقه زرعه عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، وسقاه علقمة، وحصده إبراهيم النخعي، وداسه حماد، وطحنه أبو حنيفة، وعجنه أبو يوسف، وخبزه محمد، فسائر الناس يأكلون من خبزه رحمهم الله رحمة واسعة. فقليلا نشرح لكم هذه العبارة. الفقه، المراد من الفقه الذي استنبته الإمام الأعظم أبو حنيفة رحمه الله رحمة واسعة، ويمكن المراد من الفقه أعم من ذلك. وزرعه عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، أي أول من تكلم باستنبات فروعه وعبد الله بن مسعود الصحابي الجليل، أحد السابقين والبدريين والعلماء الكبار من الصحابة رضي الله عنهم أجمعين. قد أسلم قبل عمر رضي الله عنه. قال النووي رحمه الله في التقريب: وعن مسروق أنه قال: انتهى علم الصحابة إلى 6: عمر وعلي وأبي الدرداء وابن مسعود، ثم انتهى علم 6 إلى علي وعبد الله بن مسعود. وقوله سقاه علقمة، أي أيده ووضحه علقمة بن قيس بن عبد الله بن مالك النخعي الفقيه الكبير، عم الأسود بن يزيد وخال إبراهيم النخعي. ولد في حياة النبي صلى الله عليه وسلم، وأخذ القرآن والعلم عن ابن مسعود وعلي وعمر وأبي الدرداء وعائشة رضي الله عنهم أجمعين. وحصده إبراهيم النخعي، أي جمع ما تفرق من فوائده ونوادره، وهيأ الفقه للانتفاع به إبراهيم بن يزيد بن قيس بن الأسود أبو عمران النخعي الكوفي، الإمام المشهور الصالح الزاهد. روي عن الأعمش وخلائق
روى يعني إبراهيم النخعي قد روى عن الأعمش وخلائق. توفي سنة 96 سنة 95 وداسه حماد، أي اجتهد في تنقيحه وتوضيحه حماد بن مسلم الكوفي شيخ الإمام، وبه تخرج. وأخذ حماد بعد ذلك عنه، قال الإمام: ما صليت صلاة إلا استغفرت له مع والدي، يعني ما صليت صلاة إلا استغفرت له مع والدي. مات سنة 120. وطحنه أبو حنيفة، أي أكثر أصوله وفرع فروعه وأوضح سبله إمام الأئمة وسراج الأمة أبو حنيفة النعمان بن ثابت رحمه الله تعالى. فكما ذكرنا في البداية هو أول من دون الفقه رتبه أبوابا، وهو أول من يعني كتب كتاب الفرائض وكذلك كتاب الميراث وشروط الفرائض. وتبع مالك في مواطئه، ومن كان قبله كانوا يعتمدون على حفظهما، وهو أول من وضع كتاب الفرائض وكذلك كتاب الشروط. وعجنه أبو يوسف، أي دقق النظر في قواعد الإمام ووصوله، واجتهد في زيادة استنبات الفروع منها والأحكام. تلميذ الإمام الأعظم أبو يوسف يعقوب بن إبراهيم قاضي القضاة، فإنه كما رواه الخطيب في تاريخه فإنه أول من وزع الكتب في أصول الفقه على مذهب أبي حنيفة، وأملى المسائل ونشرها وبث علم أبي حنيفة في أقطار الأرض. والإمام أبو يوسف أفقه أهل عصره، ولم يتقدم أحد في زمانه، وكان النهاية في العلم والحكم والرياسة. ولد سنة 113 وتوفي ببغداد سنة 182 رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. وخبزه محمد، أي زاد في استنباط الفروع وتنقيحها وتهذيبها وتحريرها، بحيث لم تحتج إلى شيء آخر. الإمام محمد بن حسن الشيباني تلميذ أبي حنيفة يوسف محرر المذهب النعمان المجمع على فقاهته ونباهته. هذا ما ذكر في الحاشية في حاشية ابن عابدين، يعني خبزه أي زاد في استنبات الفروع وتنقيحها وتهذيبها وتحريرها الإمام محمد، بحيث لم تحتج إلى شيء آخر يعني بعد هذا التنقيح والتحرير والتهذيب. وآخر الكلام: فسائر الناس يأكلون من خبزه، أي خبز خبز محمد. الضمير راجع إلى محمد رحمه الله، الذي عجين أبي يوسف وطحين أبي حنيفة رحمه الله رحمة واسعة. ولذا روى الخطيب عن الربيع قال: سمعت الشافعي يقول: الناس عيال على أبي حنيفة في الفقه. كان أبو حنيفة ممن وفق له الفقه. هذا هو الأمر الأول الذي أردنا أن نذكره لكم. والأمر الثاني هو فضل الإمام الأعظم رحمه الله تعالى. فمن أراد التفصيل
فعليه بحاشية الكتاب وبالمتن، فقد ذكر هنا فضل الإمام وقصص والحكايات والأقوال، لكننا نحن نقدم لكم نبذة منها. الأول، قال الإمام الشافعي رحمه الله: من أراد الفقه فليلزم أصحاب أبي حنيفة، فإن المعاني قد تيسرت لهم، والله ما صرت فقيها إلا بكتب محمد بن الحسن رحمه الله. والثاني، قد صلى إمام الأعظم سراج الأمة أبو حنيفة النعمان بن ثابت رحمه الله الفجر بوضوء العشاء 40 سنة، وكذلك إنه حج 55 حجة، ورأى ربه في المنام 100 مرة. فيا سبحان الله، ما شاء الله. اللهم انفعنا بعلمه، اللهم علمنا، اللهم فقهنا مثله. فهذا هو الأمر الثاني، فضل الإمام الأعظم رحمه الله تعالى، وقد ألف عليه الناس كثير من الإخوة مؤلفات، عدة مؤلفات فقط على فضل الإمام الأعظم، على فقاهته وعلى عبادته. اللهم ارزقنا عبادتك، اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. صلى الله تعالى على آخر خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.